بتحس أحيانا إن لثتك بتنزف لما تغسل سنانك؟ بتحس بحرقان بسيط أو لونها بقى محمر ومنتفخة؟ ده مش طبيعي، ده ممكن يكون بداية التهاب في اللثة. والنهاردة هنعرف كل حاجة عنه، من أسبابه لأعراضه لطرق العلاج، والأهم من كده إزاي تحمي نفسك منه. التهاب اللثة هي حالة شائعة بتحصل لما تتراكم البكتيريا والبلاك حوالين الأسنان، وده بيؤدي لتهيج والتهاب في أنسجة اللثة. ومن الأسباب الرئيسية لالتهاب اللثة قلة تنظيف الأسنان، تراكم البلاك والجير، التدخين، مرض السكر، بعض التغيرات الهرمونية خاصة الحمل وبتهدى لوحدها بمجرد ما الفترة تنتهي، وبعض الأدوية. طب إيه هي أعراض التهاب اللثة؟ من الأعراض المبكرة احمرار وتورم في اللثة، نزيف أثناء غسل الأسنان، رائحة فم كريهة، انحسار اللثة، ألم بسيط أو إحساس بعدم الراحة. ومن الأعراض المتقدمة لو ما اتعالجتش تخلخل الأسنان، تآكل العظم الداعم للأسنان، وتطور إلى التهاب دواعم السن. مراحل التهاب اللثة: مرحلة البداية اللي هي التهاب اللثة بيكون التهاب بسيط بدون ألم كبير قابل للعلاج الكامل. ومرحلة متقدمة اللي هي مرض دواعم الأسنان، بيبدأ العظم يضعف والأسنان تتحرك وممكن نحتاج تدخلات أكبر. إزاي دكتور الأسنان بيعالج التهاب اللثة؟ تنظيف عميق للأسنان، مضادات حيوية في بعض الحالات، استخدام غسول الفم، ولو الحالة متقدمة تدخل جراحي بسيط. ازاي تحمي نفسك من التهاب اللثة؟ غسل الأسنان مرتين يوميا بفرشة ناعمة ومعجون يحتوي على الفلورايد، استخدام خيط الأسنان مرة يوميا، تقليل السكريات، زيارة دكتور الأسنان مرة كل 6 شهور. والتوقف عن التدخين، وشرب الماء بكثرة، وتنظيف اللسان. طيب هل التهاب اللثة ممكن يرجع؟ ممكن يرجع لو ملتزمتش بالوقاية. هل لازم أزور الدكتور؟ لو في نزيف أو ألم مستمر لازم تروح. هل التهاب اللثة يسبب تساقط الأسنان؟ لو اتأخرت في العلاج ممكن فعلا تفقد الأسنان. التهاب اللثة مش بسيط، لكنه قابل للعلاج بسهولة لو اكتشفناه بدري. خد بالك من نفسك وابدأ من النهاردة تهتم بصحة فمك. لو عجبك الفيديو ما تنساش تعمل لايك وتشترك في القناة، واستناني في فيديوهات تانية عن صحة أسنان.